اسكت، دوك نعطيك تاكل، دوك نعطيك تاكل. السلام عليكم. الحق العيد الكبير والكباش راهم غاليين بزاف، لا لا بزاف بزاف وبزاف، وعلى جال هادشي تما دوكا باش تتزوج. سلام عمي، كي راك؟ لاباس؟ اودي انايا باغي نتزوج. مرحبا بك. واش تخدم؟ انا ما نخدمش، انايا شايرة عليك هادية. هيا نوض نوض شطح في داركم، هيا ما طردش هما لكم. جيناكم بالحسب ونسب نخطبو بنتكم ان شاء الله. مرحبا بك. واش تخدم؟ انا je suis un médecin، قريت 7 سنين médecine وراني داير spécialité maintenant. عندي دار وحدي، عندي ma voiture، عندي tout. الله يبارك الله يبارك. طبيبه، اسمح لنا خويا، اسمح لنا. ميرسي. يا ودي حنا جينا قاصدين راس يد نعجة يد بنتكم للزواج يا سيدي. مرحبا بك. واش تخدم؟ انا ربي الغنم، ربي الغنم ونبيعهم في العيد الكبير. ربي الغنم؟ انا عمي. بصحتك يا سيدي. على بركة الله، على بركة الله. اللهم بارك. و tellement الكباش غاليين، الناس ولاو يحوسوا على des solutions باش غير يعيدوا. هيا photo minute، photo minute، photo minute. ها تصور مع كبش العيد، ها تصور، ها تصور. كبش اليوم ماشي كل يوم، كبش اليوم ماشي كل يوم. ها يا خويا، ها يا خويا، صور الدراري مع كبش العيد، صور صور يا خويا. هيا les sonneries تاع كباش، les sonneries تاع كباش. هيا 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 صح. سمعني واش عندك؟ سمعلك. باكلا. بارك يا خويا. شحال دارت هادي؟ شنو سبع؟ هادي كبشها تاع 10 ملايين. عطيني مليون. بزاف يا خو، بزاف بزاف. شوفنا وحده رخيصه، شوف. صراحه. وهادي واش حبيت؟ هادي دايره ب 600,000، كبشها تاع 6 ملايين. بزاف تاني، بزاف والله بزاف. غالي تاني. انت باين صاير، انا عرفت لك انت واش خصك. شو جو هادي واش رايك فيها؟ السلام عليكم. تما جيت باش جبت معايا dossier، جيت باش نخرج كبش ولا ان شاء الله. كلش OK في ال dossier ان شاء الله. ان شاء الله برك تقبلونا باش نخرجوا كبشك على بالك. معليش شرينا كبيش، بصح في العيد remarquيت حاجه في الدار. اليوم العيد، دخلت كوزينه، حليت فريجيدار صبت اللحم، حليت congélateur صبت اللحم، حليت فريغو قريب طاحت فيه بصح صبت اللحم، حليت sachet واش داني نحلو. و même الماكله في العيد عندها menu spécial. في الصباح اللحم، في الفطور اللحم، في العشيه اللحم، في العشاء اللحم، حتى كي يعطش يشرب الماء، يشرب الماء. يقول لك مصائب قوم عند قوم فوائد. نقول لكم كيفاش؟ شوفوا في العيد واش يصير. اي oui دقيقة، الكبش وراه الكبش ديالي يخا ما كاينش في ال sachet. يكون خرج تحت الباب ودوك يطيح في كاش مجريه. تهلاو في روحتكم، صحة عيدكم، تشاو.